انا اللي غادي يبدا يمرضني غنبلوكيه، ما عندي ما ندير ليه. دابا معصبه علاش؟ ايوا اختي اللي شاف شي قوم بحال هكا خصو يتعصب. بغيتي نتعصب صباحيه دوزام نبدا ندير في وصفات ونضرب في عباد الله. دي كيسيون فريمون بيت. Ça fait, j'ai envie de te dire que tu as, j'ai pas muette, que tu as su changer beaucoup de choses dans ma vie. Et je te vois trop souvent en direct. Je t'apprécie beaucoup. Je prie pour toi à chaque moment là. Merci ma chérie. S'il te plaît, lis mes messages. Quand je vois, quand je lis là, je lis. أنا je te crois souvent كلك vrai. خليك لي خطرة جاي قرصي لي نمشي بلاصة عافاك. صبعك في صمت داير عقلي. الله يكملك بعقلك يا حبيبتي. Si on vient à la clinique de ta part, il y a un code promo. ما خديتوش انا الكود برومو. C'est un cabinet, c'est pas une clinique. كتفتحي في كلينيك مي الكابيني دابور. صافا كتشبهي الريم البارودي ما عرفتهاش. اسماء اطلسي هادي سيتي ما ميور كوبين في البريمير درت انا وياها. السومه الخزيوله اللي خوا لها شعرها من القدام تمشي لطبيب الجلد. الشعر ملي كيخوى خاصك الطبيب ماشي وصفات طبيعيه. Baby, qu'est-ce qui se passe? C'est quoi cette déception dans tes yeux? Ne mérite pas. Vas-y, bloque ceux qui t'énervent. Brite Heka Diali. Je suis fatiguée en ce moment, je me sens pas bien. Peut-être je vais reprendre, je vais retomber dans la dépression. Les gens ne comprennent pas ça. Que كل واحد عنده مشاكله, عنده همومه, عنده مرضو. أنا physiquement, je me sens pas bien. Je suis très très fatiguée. Pourquoi on te voit plus au balcon 33? Ben, quand je sors entre copines, je sors dîner, là je sors. Il n'y a pas que le balcon 33, il y a plusieurs restaurants. Mais le balcon 33, j'aime bien la bouffe. Si on vient à la clinique, il y a un code promo. اختي راه جاوبت باش نبقاو نجاوب الله يعلم. كتبان اليسا غير انت احسن منها دائما كيقول لي فين كيف دورة الوجه. ريم ممثله مصريه والله ما عرفتها حبيبه. شويه هادي واش مازال تتبلوكي الناس اللي تيعايروك؟ لا كنبوسهم من فمهم. دابا هاد السؤال فين كنتي مليكه حواصلي جاوبيني هاد السؤال فاش غيفيدك؟ Franchement, il faut de tout pour faire un monde. انا من نهار عيد ميلادي ملي كتكون عندي شعر هذا كنلصق الكلابسات وريتهم لكم. واللي كيشطح ما كيغطيش راسو. ولكن شعري راه عندي شعري راه ما قرعاش. راه من نهار كتعرفوني 3 سنين وانتم كتشوفوا شعري. لا بروف صباحيه دوزام نهار درت الباتشا راه كتشوفوا شعري كندور فيه شعري. اختي كنلصق الكلابسات. وكلابسات غاليين. الا قدرتي تشريهم سيري شريهم. Vraiment, des malades. كاينين شي مسطيات. سيروا نعطيكم الرقم ديال الدكتوره لبنى ابو حولي غتنفعكم والله حتى غتنفعكم غتساعدكم شويه حيت بان ليا غادي في الحضيض خاصكم ضروري مساعده طبيه. نقول لكم واحد القضيه. شي دابا انا كندير الكلابسات النهار زاديت من كرش امي ملي خرجت قلت واع امي لقات لي الكلابسات لصقاتهم ليا. اصلا انا كيجيو معايا الكلابسات كيتكم نتوما اللي دابا كتجيو كتعايروا معايا على الشعر راه واخا ديري كلابسات ما يلصقوش في شعرك. شعرك كيتبرى منهم. كلابسات ساجيو ويقبلوا عليك. ما تعصبيش عشان خاطري يا ابلا. Arrête d'insulter les gens. Oh là là, مسكينة.
باش اختي صفاء، انا متابعه عليك من اكثر من سنتين. خلي اللي بغى يقول شي حاجه يقولها. فمك من القدام خارج، اي الصندوق تاعك خارج، هو اللي مخسر المخ. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. مقهورين من الملكة. لا ما كنبكيش لا لومب. نبكي علاش غنبكي اختي؟ لا لومب ولا حساسية. نهار دخلتي صباحيات نورتي برنامج بنورك حبيبتي، الله يكبر بيك. شعرات ولو الله يحفظك كل نورة. والله حتى مسمومات اخ بزاف مساكن توكسيك. انا بعدا انا التناقض كيضحكني باسكو هادو اللي دابا كيعيروا فيا. كتقول لك وحده فمك اختي انا عاجبني راسي، انا فرحانه براسي، انا كنتصور كيبان لي راسي قمر الزمان الهمداني. انتيا مديرونجيك فمي سيري اختي ما تتابعينيش. المشكله هادو اللي كيتعايروا معايا كياخذوا بالنصائح ديالي وكيتبعوني، ما كيفلتوا حتى شي ستوري، وملي كندير شي كود برومو كيمشيو يتجاراو يبروفيتيو فيه. انا نتابعك من زمان طويل من فيسبوك، وانت ما تبدلتيش. فيسبوك يمكن من 2014 من دخلت المغرب. Elle te provoque. Je vais bientôt rencontrer. Luna Khan, je vais venir bientôt sur Nice. Et forcément, je ferai un tour à Cannes. فمي راه بغاو الناس بالملاير وما لقاوش. صافا يقطب اللوز خليو هاد الدوز. اهلا بون. الناس حماقوا الله يستر. عرفتي جبا مليونات كيشوفوا الواحد واصل عليهم. سي بور سا باسكو سيت ميشانستي. الناس اويلي اش درت لكم؟ elle est en train de vous donner des conseils. الناس comment vous êtes grave. ما بقاوش بغاو لي كونساي، بغاو لي يسبوهم هادو. Merci Siham, bonne chance. Pour le moment, il n'y a pas de programme pour le voyage. D'abord, الخدمة. إيمان كاز قلت لك حيدو سبع فاقس فاقدة ولا فاقصة. صفية زين صفية. طيب صفية sera dispo quand? Bientôt, très bientôt, je vais commencer la cure. هي قالت صح تقبليها، راه بصح خارج من قدام، ديري لي عمليه تولي توب. اختي ديري العمليه غير مخك، راه مخك ما فيه حتى شي حاجه. سيري تلاحي سيري ادرو شويه لاباس. جا شتي بنانا باودر بصحتك عزيزه. فاتي bon voyage. Merci Sophia.
نصيرة، بغيت نسولك كيفاش كتحافظي على صلاة الفجر، واش كترجعي الناس من بعد الصلاة؟ اختي هاد المواضيع حساسه، لان المغاربه بصح كنهضر في هادشي غيقول لك نتيا كتلبسي بقات كتصلى متبرجه. المهم داكشي بيني وبين الله، انا ملي كندير الدعاء ماشي باش نبين انا كنصلي الفجر، كندعي كنحسبها صدقه. ربي ينفعني نهار الحساب. كنوض حبا في الله، واخا كنكون عيانه كنقول هادي خصني نوض، لان كيقول لك اللي صلى 2 ركعات ديال الفجر كان الدنيا وما فيها. كنتمناو نقصوا شويه الذنوب. كنوض ما عرفتش كيفاش نشرح لك، كنوض من بعد المرات كنرجع للناس، وبعد المرات كيهرب عليا الناس، كل مره كيفاش. وبعد المرات سبحان الله لا الغيفاي ولا الاذان ما كنسمعوش، ولكن اغلب الاحيان كنوض. شريت الكسوه مزاره بحالك بصحتك يا حبيبه. امبارح مشيت عند طبيبه تعالج ليا فقر الدم، ولات قالت لي عندك اكتئاب، صدمتني في راسي، واش بالسهل من اول حصه تحكم عليا؟ ولكن بلاتي واش هادي طبيبه نفسانيه ولا طبيبه عاديه؟ ما فهمتش. لا اختي ما دارشني في العمليه، امتى دارت العمليه؟ Franchement, elles me font de la peine. وحق ça me touche pas, ça m'atteint pas. Ça me touche pas parce que أنا عاجبني راسي وفرحانة براسي. أنا كنحمد الله ألف حمد على حسن الخلقة. كاين الناس اللي ما لقاوش هادشي اللي عندي أنا. بنادم مرض بلي زابارونس. كل جمعة غادي ندير اللايف ديال المكياج وغادي تربح معايا شي وحده. كندير الصباغه بالاعشاب، راح درت لكم نمره السيده اليوم، عندما مشيت درت اليوم لو سوان، راه هي اللي كدير الصباغه بالاعشاب، وديما كنعاود لكم لا ميم شوز، وفيما كنمشي كنحط لكم نمرتها. منير ليلى، celle que vous voyez devant vous, exactement la même en réalité, toute simple et toute spontanée. Je l'ai vue à Ramadan et elle était aussi rayonnante, machallah. Merci حبيبه ديالي، الله كبر بك. اختي صافا، خصك تبقي تحسني راسك بالقران، بنادم حاضر كيعيرك الله يبعدك عن بنادم. امين اختي. تجاعيد خاصك غير البوتوكس اختي، ملي كيبداو يبانوا خاص البوتوكس باش يعمرهم. سينو تقدري ديري الوقايه، لي كريم اونتي غيد للوقايه، يعني كتساعدي راسك انهم ما يبانوش دغيا. Salam Safa, j'aime beaucoup ta personnalité et ton parcours, je te suis de Bruxelles. Tu es sublime, masha'Allah. Allah yahfadek. Amin, merci. Tu es belle, c'est gentil. تصبحي على خير والله يسر امرك وفرك يا ربي. امين البنات. ما كاينش معاه ما جو ferai plus de live et c'est tout. et tant pis pour elle. انا قادي غرض راسي، انا قادي الغرض راسي. دار جهو
خليهم يدخلوا يشوفوا. يلا وسيري دخلي تاتي شوفي مزيان. مريضه نفسانيه. Aziza Benatli, Safa, tu es toujours belle depuis le lycée, tu n'as pas changé du tout. Certes, tu as pris un peu de poids, ou beaucoup de poids, chose qui est normale avec l'âge, je t'adore, et avec les enfants. غندير لكم الفوت الخميس، ندير لكم الفوت نقول لكم اش من ميك اب بغيتو، واش سموكي نورمال ولا سموكي بالخضر ولا بالزرق ولا شي ولا ايلاينر ولا اسكو تو فو با سو لايف. انا علمكم قبل نهضر على مورفولوجي ديكور، دابا كنقرا الحماقات. واخا ان شاء الله. يلا فتيات بيزو، عييت باش نديماكيو الناس، غنفيق بكري الى بغى الله. تصبحوا على خير، بيزو. وهذوك المسميمات حكوا سنانكم قبل ما تنعسوا، بيزو. حتى هادو راه ملصقاهم، شفتوا؟ باي.